مرحبا شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ جيناكم فيديو جديد اليوم، فيديو عبارة عن مقلب. اليوم المقلب بده يصير باخوه للشب. عم نستنى لحتى يجي من الشغل. اليوم انا عندهم هلا بالبيت، عم نستنى اخوه حتى يجي من الشغل، ندقه احلى مقلب. استنى يا يوسف. اليوم مقلب راح يصير باخوي. هلا دقيت له قلت له تعال ضروري ضروري، في عنا تصوير اليوم مع الشاب ابو خالد. وان شاء الله راح يصير المقلب كويس. واليوم المقلب يعني كتير كتير حماس، ولا تنسوا تتابعوا الفيديو للاخير، ولا تنسوا ال like والاشتراك، واهم شيء تفعيل الجرس. في اشخاص كثير عم تبعت لي يا عبدو الفيديو تبعك ما عم بصل، يا عبدو ما عم نشوف شيء، يا عبدو ما عم تنزل. انا عم بنزل، بس تدخلوا على القناة، جنب القناة جنب الاشتراك في اسمه شيء تفعيل جرس، تدخل تكبس على تفعيل الجرس. على الجرس بيعطيك كلمة الكل، تاخذ الكل، تكبس الكل عليها انه شوف الفيديوهات تبعتي كلها. خليكم مع الفيديو. شو افتح؟ يلا يا يوسف يلا. وينك؟ بس اروح اغير خلي منظري. انا من وينك؟ لكن كل امبارح عند الزلمة عندي بروك شوب. تاخرت يا زلمة، انا عم صار لنا اكثر من ساعة ونص. والله ما خليني امشي، كنت عم بحكي مع واحد مشان مونتاج، قال لي عندي كمبيوتر بسوي لك مونتاج بس. قال لي انت بس بعت الفيديو او تبرك جنبي. تمام. قلت له تمام ما بس. قال لي تصور انا بدي احكي فيه. هو بيعرف المونتاج مثل ما محمد الوان مثل المونتاجات وكذا. قال لي ما بعرف. هاي بدي ادخل اصلا الصراحة انت اذا نصور بس انا وياك. هلا انا لا، انا مع اخوي. انا اذا اخوي ما كان ما بصور. لا انت ايش بدك اخوي يا ضعيفة؟ عشان ما نكون خلص صور اثنين. لا ما بصير اخوي. ما خرج ما خرج ما خرج تصوير يعني طلع راح من ايمت ونحن صرنا ساعتين معنويين. بس انا من دون اخوي ما بحسن. ليش ما بتحسن يعني ليش؟ خلص صوروا الزلمة جابوا لنا. لا اخوي لا ما بصير. راح عند رفيقه ونعانا هون ساعتين ثلاثة. مالي خبر بدك تيجي، اقسم بالله لو لي خبر بضل بالبيت. على راسي وعيني، من ايمت عم دق لهم احنا بس؟ لك عم لك قلت له انا اشرب شاي واجي. ما بصير والله العظيم برقص رقدت رقد، والله العظيم رقد بشرفي. والله نحن كلنا وصل حوالي لي قطعت علي الارض. انا واخوي من بعض ما بنتفرقنا عن بعضنا. لا ضعيفة ايش قالت؟ اخوي ضعيفة، لا تلحق مصلحتك ولا تلحق اخوك. لا بدي الحق مصلحتي ومصلحة اخوي يعني. يا خلص ما ما طلع من نعانة ساعتين عشان نجي نصور نمثل مع بعض نسوي هذا، نعانة ساعتين تضيع الوقت. شو نصور نحن مع بعض؟ خلص صور انت وياه. ما بصير. يعني شلون ما بصير؟ زي ما بقول لك خلص ما صور. بدي أصور إلا مع- على اليوتيوب. انا معك بدي اصور. لك صرت اركض ركض والله العظيم خواصري. والله ما بقول لك خواصرك ما خواصرك، اما هلا على الحكي انا ما في. خليك محلك. نحن عم نصور مع بعض، لازم تجي طيارة لما انا راسا بتخلق ما بصير. مزبوط ولا لا؟ نحن نصور مع بعض لازم راس هذا انا شغل لك، انا شغل بيناتنا، فهمت؟ لازم راسا تخلق. انا شفت العملية. انت صرت تنق علي. شفت العملية. لا انا بعد ما خرج تصوير، انا بعد الزبدة انه ما اصور. لا خلص بلا. لا لا مو قصتنا نصور، نحن مشتغلين سوا. اقول لك صراحة، اقول لك صراحة تامة يعني. إيه؟ انت ما حجة تصوير خالص، صفر على الشمال. خلص ما بس يعني. والمونتاج الفيديو سويته زبالة كمان. من الاخير عم بعطيك. يعني ضليت فيه 4 ساعات. على كم فيه على الساعة؟ اخوي يلا 4 ساعات 5 ساعات ما بعرف. نحن ما مثل ما قلت لك. يعني هلا ربي يمسك. شلون انت حبيبي شلون تلبى؟ والله انا قلت لك بتعيف مع اخوي، مع اخوي غير مع اخوي. بتعيف اخوك، بتعيف اخوك ونحن لحالنا انا وياك بنصور وخالصين. والله انا من دون اخوي ما بحسن يا احمد. يعني انا حبيبي اليوم اذا في براسه فكرة هذا يصور لازم يجي يركض على مصلحته، فهمت علي؟ يركض على الشغل يعني. مو انا ما اركب النفسية عليك ولا لا عادي، كان اخوي كثير بس انه انه ما قلتوا لي انه بدك تيجي تصور، انا لو قالوا لي ما بتحرك من البيت. بس نحن من ايمتى انا هلا رجيك محدث من احنا من ايمتى انا لا من ساعة، ساعة ونص، أكثر من ساعة ونص. صلى على النبي الله دقيتوا لي ب2:30. يعني ما لا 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 دقينا دقينا طالع المكالمة بالشحن التليفون. لا مو قصة طالع مكالمة، فهمت علي؟ بس انت عم بقول لك صراحة يعني انت الله بدي اشحن التليفون، بدي اشحن التليفون ولا خرجح مونتاج، عم بعطيك من الاخير يعني. شو فاضي انت ما يا الله ضليت 4 ساعات على المونتاج. حبيبي انت هلا تطلع على اليوتيوب بزوا عليك، عم بعطيك اياها من الاخير. ايوه يعني لا تاخذ بالك بيتك الله بيتك، احتراما للبيت انا ما هذا ولا بقوم باخذ برجع بالبيت. بقوم بضرب. لا اخوي شوف هلا نحن عم نحكي حكي نظامي والصراحة يعني ما في شيء، انا ما زعلت، لا والله ما زعلت، بس انه شلون ضلت؟ ما صار لي انا لو خبروني انا ما عادي بجي. مو قصة خبروني ما خبروني، انت ما اخذت. طب انت بتكلم الواحد بيجي بيخبر اخو بدي انا. الله هو الزلمة الله هو قال لي الزلمة. طب ليه ما قلت لي؟ بالصراحه عم بقول لك ما عم ترد. هلا انت شو لك ما ترد؟ ما في شبكة. عم بقول لك ما عم ترد. لا تعيط، عم بقول لك ما عم ترد، ليش ما عم ترد؟ بيركين بيتك لا تعيط بلا ما دوقك ببنسى على راسك. لا تعيط. لا اله الا الله محمد رسول الله. اخوي شوف هاي لعبتك لا تلعب علي، ماشي؟ اخوي بدك تمشي معي امشي معي، ما بدك تمشي معي لا تكمل معي. الزلمة لا ما هو مشان بطلت. لا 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 ما بقول لك لا بدي اتصور بالسرمايه. لا بدي اتصور بالسرمايه والعالم بتفزع علي. لا شوف انا ايش بقول لك؟ عم بقول لك ردد الله يذكر. بقول لك ردد، بس انا الصبح بقول لك تصور ما تصور وين كنت؟ بس ضيع مروان، هالشيء انت ما بتحدده، بدي اصور ما اصور، هالشيء انا بحدده. يا شباب ولا ما بدي اصور، فهمت علي؟ هالشيء ما انت بتحدده. ايش يا شباب؟ ايش يا شباب؟ يعني عيب عليك يا ربي انه عم نبعث لك ونحكي وهذا من ايمتى نحن هون يا ابو مروان؟ من الساعة 2 الشباب هون، من الساعة 2 ربي عيب عليك. تحت شبكة مع محمود انا والله بيجي بعدين. لا لا اول ما بعثنا لك ليش ما جيت؟ اقول لك الزلمة الزلمة قال لي روح ما علي ما اخذ شغل زبالة هذا عطال ما اخذ. بدها تلحق اخوك ما يلحق اخوك ما حنصور معك. انا مو انه كبرت نفسي انه عندي قناة على اليوتيوب وكذا وعلى الكل، لا انا مع اخوي غير اخوي ما بس بصور. خلص صور بتم اخوك. تعال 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 لك يوسف. ايوه تعال تعال. تعال تعال شوي، تعال تعال شوي يوسف. اسمع اجل صاحبنا، اجل صاحبنا وقع بيها، لا تزعل يا بعد بس وانت عديها. هي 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 افتحية، هي خيو افتحية جينا عندك. لا تاخذنا كرمال النبي، لا تاخذنا. يعني انا اقول الله برجف شافك يعني طلع حاطي وتخسر اجى الاحمر بنصور. يا سيدي يا سيدي لا تاخذنا بشرفي، يعني انا ما كنت احكي معك هيك، بس اضطريت انه حسب المقلب يعني بصير. روق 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 روق. صورنا انت خو. يا شباب يا جماعة، هاي أول مقلب يا الله. هاي أول مقلب هاي الشباب. يا شباب والله إن شاء الله. أحلى إن شاء الله، إن شاء الله نشتغل مع بعضنا بإذن الله. إن شاء الله. ولا تأخذونا، سوينا طقت معه بالحكي شوي عشان نخلينا فريز تعرفوا يعني مقلب. مظبوط. بتمنى تتابعوا الفيديو للأخير وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس واستنوا منا كل جديد والجاي أعظم بإذن الله. وجه لها شي كلمة للكاميرا. مش دوجة والله، برجع ما بعرف بدي أحكي. مو مسامحني يا أخوي. عادي ولا يهمك. والله أنت مثل أخوي الكبير والله. على راسي، على راسي. خلاص خلاص، اعطيه بوزة بالجد. اشتركوا وين بالقناة. لا هيك قوم نشرب شاي وقوم خلينا نقوم. هو أحسن مقلب بس. يلا يا شباب، لا تنسوا المتابعة يلا. للفيديو. زروا ال like ولا subscribe. يلا ما مشكلة، والسلام والسلام عليكم.